كمان قوي كمان المصريين كانوا من الناس الوحيدين اللي حاولوا اصلا يفكروا ازاي يحافظوا على القطط، لان القطط بالنسبه لهم زمان كانت مشكله. القط عامه حيوان مؤذي وفي نفس الوقت حيوان مسلي، في نفس الوقت حيوان اليف. طب ليه المصريين بس الفراعنه بالذات هم اللي فكروا يخلوا القط ده بالنسبه لهم حيوان اليف؟ ليه قدسوا القطط كده؟ كان زمان القطط بتاكل كل الماشيه بتاعته، اللي عنده فرخه مثلا اللي عنده حاجه القطه بتاكلها، يعمل ايه؟ قدس القطط، يعمل لها معابد. وصل بيها الحال انها بقت اله عنده، سموها اله باستت. كانت على طول بتبقى مرموزه ست وراس قطه. طب اشمعنى باستت؟ ليه الباستت ده؟ من كتر هي حنيه بقت معروفه اله باستت باله الحنيه عند الالهه المصريه القدماء. ليه بقى الفكره دي؟ لان هي كانت مثلا بتحمي البني ادمين، بتحمي الاطفال، بتحمي الحوامل. بس في نفس الوقت باستت دي ما كانش على طول كويسه، ما كانش على طول حنينه، ما كانش على طول طيبه. في نفس الوقت باستت دي لما حد كان بيجي يأذيها او يحاول يأذيها او يحاول يأذي حد من عيالها كانت بتتحول لسخمت اللي هي ابوها. دي الفكره بين باستت وسخمت. سخمت في نفس الوقت ده كان ليها برضو اقتراحين، ان سخمت هي الاله حتحور، اله الحب، بس في الجزء المحارب بتاعها. كان معروف عن سخمت ان هي ملكه الحرب، من اشرس المحاربين في الحضاره الفرعونيه القديمه. سخمت ليها كذا لقب، مثلا كانوا بيقولوا عليها سيده رع من كتر حبها في رع. في قصه كده كانت معروفه بين المؤرخين وكانت بتقول في الحضاره الفرعونيه ان سخمت في مره لما لقيت الناس بيستهينوا برع وبيستهينوا بقدره رع اللي هو كديانه وكاله، سخمت نزلت الارض وابتدت تبيد في كل المعارضين لرع. اباده لدرجه ان هي بقت شرسه جدا، بقت حاولت تمحو كل الجنس البشري. رع نفسه ما قدرش يسيطر عليها، وصل لحل معين بس ان هو يغريها. من كتر حبها في الدم حط لها براميل نبيت علشان تحس انها دم. هي شربت البراميل دي كلها، وبعد ما شربت البراميل سكرت. اليوم ده المصريين حسوا فيه بامان كتير قوي ورجعت ثقتهم في رع. بعد كده اليوم ده بقى مقدس بالنسبه للفراعنه، واليوم ده عملوه عيد.